Okay، السلام عليكم، شلونكم حبايب؟ شو اخباركم؟ اليوم رجعنا لكم بحلقة ميم جدا اسطوريه، اول حلقة بهاي القناه، وياي اوغا. اهلا اوغا. هلا والله شباب بنات، اليوم عندنا تحدي الضحك، اللي يخسر راح يتعاقب، والعقوبة كالعادة انتم راح تحددونها، ولكن اليوم ويانا مهدي علي، راح نذله يا اخوان وما راح نضحك. فمهدي، جاهز ولا مو جاهز التحدي؟ يلا جاهز، let's go، يلا. let's go، روح. طبعا شباب، راح نشوف ميمزات، واي واحد راح يضحك راح تتسجل نقطة له واحد، وبالاخير انتم تحددون العقاب اللي راح يصير. طبعا انا جايب واحد هنا لأن اوغا هنا قدامي بالشاشة. اهلا اوغا. هلا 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 والله، هلا. يلا. والله. أوغا. اذلك اليوم. اليوم يلا روح. أنا أذلك. شغل. اليوم اجرك اوغا، يلا. تبيني اسوي روح. نفسي، اذبح روحي، يعني اقط روحي من فوق، اقتل نفسي. شوف الشوارع. تبيني اطعن نفسي بآلة حادة كالسكينة مثلا او اوغا، الضحكة لازم الا تطلع صوت، مو؟ بس تبتسم، تفتح حلقك، تخسر، تجيك تروح نقطة منك، okay؟ okay، حلو، انا ما حلو. ضحكت. اخش في حلو، حلو. خاصرتي كالمسمار مثلا. okay، زين. امشي على الشاطئ كده وانظر على النساء ذوات البيكيني وحملق. Okay. كمل، ما يضحك. Okay. الضيم والاهانات والاذى كله على قلبي انا، وانا اللي لازم اتحمل واسكت واحط بقلبي واسكت. بس اسمع عاد حمد، هالمرة هذه انا ما راح اسكت. اي شيء اسمعه، اي شيء اشوفه ما يعجبني، ما راح اسكت عنه. هاي شباب بنطول بالتصوير، انا اوغا يظل ترى ما انا ما اتحمل. والله كذاب شباب، انا بالعكس نفسيتي حلوة قبل كل شيء، بس شباب اجت لي نقطة، مهدي اجت لي نقطة، انت صفر حاليا. يلا okay. روح. okay، ما مبروك. اضحك اليوم، انا اليوم نفسية. اللي بعده، اللي بعده، اللي يا بعده، اللي جماعة، بعده. الفلتر هذا مرة حلو اللي تبغى. ارجع الفلتر، خلينا نشوف الفيديو. لا، قلبه مو حلو، في كلام شغلات مو حلوة شباب. اوه. ما يضحك. اقسم برب الكعبة لو يا الله. ما يضحك. تروح يعني ما تروح، لو تموت، لو تطلع روحك قدامي هني تفرفر ما تطلع، قلت لك. امل، والله ما راح اتاخر، امل، والله ما انا رايح مكان. وين بروح انا؟ يبا بروح العرس، بروح العرس، بس بروح، هذا عرس الضابط. ضابط؟ يلا قوم قوم حمد، بسرعة بسرعة روح. كلش خوفتني، عرس الضابط، عرس الضابط، احنا انا بموت من الخوف، قمت ارجف من الخوف يوم قلت للضابط. Okay. وقف. ضحك ضحك ما شباب. ضحكت، ما ضحكت والله. حلو، يعني لو مستمر شوي الفيديو كان ضحكت، والله ما ضحكت. يلا. okay، اللي بعده. اكمله. ما خلص. قاعدة تبكي. لا، 3 دقائق. تدري ليه؟ والله هذا فيها اللي بعده، ما يضحك. قاعدة شايفه شايفه. ايش ذا اللي في يدك؟ هذا جري، ايش اسمه ذاك اللي ترغوت؟ جلي جلي. اللي جلي. ترغوت. جلي جلي. جلي، ها؟ جلي. عليك السلام، هذا يا طويل. ايش ذا اللي قطع. حتى انت ضحكت. لا لا. يقول عليكم السلام. وراك ضحكت. والله. قلت سلام، يقول عليكم السلام. okay، 1-1 جت انا، اكمل. يلا اوقع، هذا ها شنو؟ ليش ما يصير؟ يلا. حبيبي، بس يلا. بروح ديوان الخدمة انا. okay. تبي شيء؟ لا، شوف. حبيبي، حبيبي. اسمع. بس مالي خلقي. تسليك. ما يضحك، ما يضحك. يا المينونة، يا الهبلة، يا الثولة، يا المتوفية، والله والله أحبك أحبك. شنو؟ ايش فيك؟ ذكرنا بواحد طبعا اوقع، ايش فيك نفسي؟ ايش فيك نفسية؟ ايش فيك نفسية؟ ما يضحك، والله ما يضحك. يا عين. لا، مو ذكرنا بشخص. بالك عليها. okay شباب، وهسه هذا الفيديو راح نشوفه قدامكم. يلا يا اوغا، يا اوغا، لازم تضحك. شنو لازم؟ اذا ما هذا ضحك شو؟ يقول اسم قهوة الشهادة؟ بالزبدة. قهوة قهوة. ها؟ قهوة. اوغا ضحك شباب، اوغا ضحك، حصلنا من اوغا نقطة شباب. حلو اوغا، حلو شغلك، جوك. خلاص. حلو. والله. فول. لا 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 تشغل الفيديوهات كذا، نزل بيها بالسهم بالسهم. wow wow. بالسهم. انت باتجاه مفكر الأسفل. عظيم جدا. يلا. يعني انت كيف عندك العقل ذا؟ روزی سر سر قابی به هوا خواست. ما يضحك. الفيديو اللي بعده. هاي دراسة معقولة؟ والله ارجع ارجع على الفيديو اللي قبل، ارجع ارجع. wow. وقف الفيديو. wow، انت مفكر. ارجع على الفيديو، وقف الفيديو، وقف. wow، انت مفكر. شباب، هاي من اجل اصدقائكم، شنو رايكم بهاي الفكرة؟ يسلكوا لي. wow wow. الفيديو اللي بعده. يلا يوغا يوغا. يلا يوقع، اعمل هيك، امسك اجريك واعمل هيك. هسه 2-1. ترى اليوغا يقولون مفيدة، اليوغا يقولون مفيدة. اي والله. ايش راح يصير؟ ما يضحك. وين النونو؟ أنا ما أشوف النونو. هاي يا ماما، هاي يا ماما، ليش متغبية هنا يا ماما؟ ليش متغبية هنا يا ماما؟ وين النونو؟ وين النونو؟ ارجع اشوف اوجا. أنا ما أشوف النونو. ترى ما يضحك، قلت لك حلو. الفيديو اللي بعده. انت ايش فيك؟ الحياة step by step، تبون كل شيء مرة واحدة، ميانين انتم. وقف وقف، ارجع ارجع ارجع. ضحكت. لا ما ضحك، توقعت راح يقول ما بك يا غلام، عبالي راح يتكلم فصحى. okay روح. شنو؟ نقطة نقطة شباب، ما ضحكت، نقطة. okay روح. هاي نقطة صارت 3-1 شباب. اوجا شوية شتا شبيك شوية يعني. ما انت ما ضحكني انا اليوم. روح. ما بتتخيل. ايه صحيح، يلا روح. مين هذا؟ ما تعرف تسويها؟ هذا كابس. ادعس. شوف. ما ضحك. يما. امي. الفيديو اللي بعده ما يضحك. هاي حال البنات من يقعدن من النوم. اي والله. الوالدة. اسف نعم. يعني أنا عم باكل هيدي الشوكولا، شو دقت بعينك أنت؟ انت شو بتشوفوا يعني؟ بدك كل نهار اجي على مكتب 4 ساعات شغل، بدي اكل 4 ساعات. يعني ما آكل؟ بس اكل مرة، شو بتاكل 100 مرة؟ عملي diet. هلا. حلو، ضحك شباب، ضحك ضحك ضحك. حلو. والله ولا فهمت اي شيء من اللي قاله شباب، حسيت يسلك. هو جاي يقول لك تجيني الشغل انت اسمه ساعة تاكلين 4 مرات بالساعة، ليش؟ شنو علاقته؟ مو هو الموظف اللي يجيب لنا كمل الاكل. كمل كمل. أيها المشاهدون الأعزاء، في بعض الأحيان يندم الإنسان على أفعاله ويتراجع عنها ويتوب لربه سبحانه وتعالى ويسلك طريقا آخر. مو حلو. يا كمل، ارجع ارجع، ارجع كمل. يعني نشوفه. كمل. أيها قد المشاهدون طوله. الأعزاء، في بعض الأحيان 3 دقائق. يندم الإنسان على دقيقة. لا أفعاله روح بعد. ويتراجع. روح بعده. والله تكفون يا منتخبنا، تكفون يا شباب، يا عادل ويا فضلي، يبون اي كاس. حاول المنتخب يطلع من كاس العالم. انت ضحكت شباب. المنتخب العراقي يا اخوان صدق يعني الى متى راح تبقون بدون كاس عالم؟ والله اذا تردون شباب انا اشتري لكم كاس عالم سوق الباله. okay. والله. السوق. طيب يلا بعد. هاي تسليك الجمهور من عندك. طيب يلا بقى اتكل على الله. ضحك انت شباب، ضحكت. ضحك شباب. انت ضحكتني والله، انت ضحكتني، انت ضحكتني. هاي ايش صرنا 3-3-4. okay روح. ما ادري ايش اللي قد النتيجة بس okay شباب، المونتاج نشوف عود. الله يا الريحة، ريحه تعطنا. الله يا الريحة، الله يا الريحة، والله ريحه ريحه. okay. ضحك شباب. لا لا والله تذكرت سالفة اخوان. طبعا ب 2003 القوات الامريكية لما للاسف يعني احتلت العراق، يعني راح اخلي لها قصة خاصة شنو اللي صار. okay. حلو حلو. okay كمل. هاي ايش قد صرنا 4 كل. حلو. وإلى هنا سيداتي سادتي خليه تنتهي يكمل. سهرتنا لهذه الليلة، نتمنى لكم جميعا نوما هانئا وتصبحون على خير. وانت بخير. الله. باع اللحية، بس باع اللحية، ترتيب اللحية. كمل. باع الشوارب، باع العيون. الله يخارجنا. الله يخارجنا. بابا روح بيتكم، روح بيتكم، بابا روح بيتكم. يا بابا روح بيتكم، روح. امشي على السهل، ابعد على بابا روح okay. بيتكم، روح. قبل شوي وقف لا يبا، الفيديو مال الشيخ أنا امير قصدي زي اسمك كذا. مهدي وقف، والله لو ما موقف الفيديو كنت راح اضحك. كمل. صدق؟ والله. لا شباب. أغسطس. والله كنت راح اضحك. لا لا والله حرامات. مايو، مارس. يا حياكم الله حبيبي، هلا بالحيوانات. يا هلا، حيا الله من هنا. حلو، 5-4. حلو حلو، ضحك والله غير شباب. متوقع الفيديو. ضحك والله ما شباب. توقعته. ضحك ضحكت. okay. شباب. راح. قسما بالله بعض الشباب مسخرة يا اخي. شلون؟ داش مجمع تبي تستانس ماسك سكين ليش؟ وامس واحد داش مجمع ماسك مسدس. يلا تفضل. واليوم الصبح داش مجمع ماسك اخوه صغير، شو المسخره هذه؟ ضحك شباب، ضحك شباب، 6-4. لا والله والله شباب، اللي يجي شباب، اللي يدخل اسواق لو شيء لا ياخذ اخوانه الصغار او اطفاله، شياطين يكسرون الاغراض. الاكل بعده. كله ياخذونه حبيبي والله. okay. ضحك شباب، بعد ما مشغل الفيديو يصرنا. شايفه والله شايفه، اقرا ايش مكتوب، اقرا. ادري، قريت هذه. طبعا. كمل. شباب، هسه حاليا شنو راح نسوي؟ هسه راح نسوي اخر فقره، وهاي الفقرة شباب هو اكيد يعني اوغا يضحك يعني مليار بالمية، لانه الفرق انا واوغا تقريبا 3 نقاط، فاوغا اذا ضحك شباب يضحك من 5 نقاط. محسوبة والله ما محسوبة، عاد نفس الفيديو، لا لا. يلا هذا. والله غش، والله غش. يلا عبت له. تدري اوغا اكثر مقطع احبه بالتاريخ هو هذا؟ كمل، ما شايفه. اخوي. نعم. ودي اسالك سؤال. تفضل. تهقى دائما تسالني، دائما تاخذ الثقافة مني، دائما تتعلم مني. ترى اروح حدك واروح اسال الحمار، اقعد معاه، ترى عاد وايد احسن منك. ترى هذا شيء زين انك تسال اخوك. ضحك اوغا اول. شباب، والله ما ضحك شايف أوغا. الفيديو، والله ما شايف الفيديو، okay. قال له دائما تاخذ شو اسمه الثقافة من عنده شيء، قال له روح اسال الحمار ترى. مهدي، okay، احنا قلنا الجولة هذه من 5 نقاط. 5 بما انه نقاط. انا خسرت فلازم المتابعين يحددوا لي عقوبه بالتعليقات، okay؟ خلي تزين شواربك اوغا. شباب، اكتبون انه يزين شواربه، المفروض عادي، ما عندي يزين. مشكله، اذا وصل الفيديو 10,000 like يا اخوان نجيب ماكينة حلاق ونزين، ما عندي اي مشكله. أوه، والله شباب، بس التحدي مفتوح من هسه اقول لك. طبعا يا اخوان، هذه قدامكم شباب، انا ضحكت ومهدي علي ضحك اكثر، بس يعني شباب بنهاية الفيديو انا غلطت وافقت، خليت الجولة من 5 نقاط، okay. انت حبيبي. ليش؟ هسه كلته حبيبي والله. فيا شباب، لا تنسونا بال like والاشتراك وتفعيلة زر الجرس شباب، وهجوا لايكاتكم وتعليقاتكم. اوغا. اخوي. اخوي. لا، like واشتراك شباب بنات، لا تنسون ال like والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات، وما نحب نطول عليكم اكثر يا حبايبنا. كان فيديو ممتع، كان فيديو اسطوري. اتمنى استمتعتوا به وضحكتوا، وما نحب نطول عليكم اكثر. انا وصديقي مهدي علي ان شاء الله بالفيديو القادم راح نعاقبه، لانه شباب اللي ما عرف شنو اللي صار، صورت معاه فيديو وخسر به، فما احب اطول عليكم اكثر. like واشتراك وتفعيل جرس التنبيهات، ونشوفكم على خير، وبس، مع السلامه، bye bye، goodbye بالانجليزي. bye bye.